صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين، وصباح السفنجات يا لاله مقرملين. مرحبا بكم معايا اليوم صباح الحد، كنفطروا مجموعين ان شاء الله. جبنا معنا سفنجات اليوم وعمرنا اتاي، غنحطوا نفطروا، ومن وراء الفطور ان شاء الله ندوزو باش نكملوا كاع هذاك الشيء اللي قلت لكم البارح، ونشوفوا ان شاء الله شنو غادي يدار اليوم. وهذا غيكون روتين ان شاء الله زوين ومطرطق، غادي يعجبكم ال vlog ديال اليوم ان شاء الله. يلا غندوزو نفطروا ونرجع معاكم. ما تمشيو فين؟ بغيت نسحب جيبي. شنو هي؟ عقلنا هي الاولى. شنو هي اللي عقلنا؟ قالها لك؟ ما غادي تجي شي وقيته كاين. بغا يجي اليوم؟ نصوركم نصورك تتصرصر. يلا سيدي ما قلت. جاي زور باغي. شوفوا البنات، هاد الجفاف الا لقيتوه خذوه بعينيكم مغمضين، كيهنيك كيهنيك من العصير، كيهنيك من الحدير، كيهنيك. شوف اختي العصا ديالو، هانتي واقفة مجبده وكتجفي، ما تحناي ما تلواي ما حتى شي حاجة بحال هكا. انا نوريكم كيفاش كيتصاوب. هانتوما راه ساهل هذا، يلاه بدلتها لي انا فاش شريته، راه شريت معاه 7، واحد كيكون راكب فيه و6 كيعطيوهم لكم. ما عرفتوش كيبان لكم ولا لا. هانتي كتحلي غير هادي، راه كنت وريتكم فاش خديته ياك. انا يلاه ركبته بدلت لي. هانتي هاد الثنيات هادو كتخشيهم هنايا في هادي بحال هكا صافي. وهادي كتوركي عليها صافي، كتدخل لبلاصتها. ونفس الشكل من هنا، هنايا فيه هذاك السكراتش اللي كيشدو، يعني والله الا عملي وزوين. وحتى الا مشات تقطع لكم من هنا، حيت انا هذا اللي حيت تقطعت لي هاد الخياطة، راه ممكن تديه للسيد اللي عنده ماكينة ويعاود يجمعوا لك. زوينين غزالين، وهادو اصلا راه كيتباعوا فين ما مشيتي. دابا انا غادي نبدا بيت ادم ان شاء الله. هو الاول غنبدا بيت ادم. خرجت كنعمر هنا الماء، حيت لداخل طالقه الماكينات الماء عندي قليل. غادي نعمر من هنا. صافي هنا راه خرجت بديت بيت ادم هو الاول. ها انتم شوفي، ها انتم حيدت ليه المانطه والزربيه ديالو، هما الاولين درتهم يتشمشوا صافي. وخرجت انا هنايا سميتو الجفاف غنعمرو، وغندير شوية ديال جافيل، وغادي نبقى نجفف ليه بيتو مزيان، حيت انا يلاه خملت غنجفف ليه البيت مزيان. بديت بيت ادم حيت كانوا فيه شي حويجات حيدتهم وما طويتهمش من الحبل كيف كندير ديما، ومشيت حتى طويتهم وكلشي، عاد قلت باش نبدا في التجفاف. جهة كديري فيها هنايا هاد السطل، جهة كديري فيها جافيل تيد سانيكروا اللي بغيتي، وهاد الجهة كتنشفي فيها كتخليها خاوية. هادي كتبقى خاوية صافي. وهنا هذا ديالو والغطا ديالو. ها انت دابا الجهة اللي كيكون فيها التيدو جافيل هي اللي كتسد بحال هكذا، شوفي هي اللي كتسديها بحال هكذا. يعني هنا الجفاف كيتغسل في هادو حرشين في هاد السنينات، وهنايا كيتنشف في هادي. شفتوا هادي دايرة بحال شي كراطه ديال الدجاج بحال هكاك، هي ماشي سيليكون ولكن راه بلاستيك. هادي كتعصرو صافي، داك الماء العصير كيبقى هنا، وهنا راه كتغسليه. عرفتوا راه خطيرة البنات والله الا غير خذوه بعينيكم مغمضين، خطير. صافي دابا غادي ندير شوية ديال الجافيل. انا هكا كندير حيت بيت ادم ما كاين لاش نحكو بتيدو جافيل، حيت خصني نجر الناموسيه وشحال من حاجة. ها نتوما راه الجافيل ديال هادشي راه مجهد بزاف تبارك الله. ها نتوما شتي دابا اختي غادي نسد عليه بحال هكا. ايوا صافي اختي، ها انتي شتي ها هو فازق دابا صافي، كتنشفيه هنا كيعذبك ما والو. ها انتي راه قطرة د الماء ما كتبقاش، شوفي هاد الماء اللي كيتقطر غير من هادو صافي. وكدوزي تجفيفه ديالك، وهدارك نقية. والله الا كيجمع الزغب، ما كيخليش حبه. شتي الا كان داك الزغب هكا مشتت الشعر، بحال اللي عنده المشيشات ولا اللي كيمشط شعرو ويطيح ليه، كيجمع كلشي. هذا كيجمع كلشي. هذا خديها اختي بعينيك مغمضين. انا نشوفوا البنات شنو جمع. ها شفتوه كيدور كيف ما عجبك. ها انت شفتوا شحال جمع ليا ديال الغبرة. وهذا واللي كيبان لكم هنايا داك الخمله وداك الشيء، هاي كلشي كيجمعوا. ها نتوما بلاتي شوفي، شتي شوفي، يعني الا قلت لكم شي حاجة زوينة خذوها بعينيكم مغمضين، وكيدور كيف ما عجبك. شوفي العصا الجهة اللي عجبتك دوريها كيف ما عجبك. ها انت يعني تحت الطبالي، تحت الناموسيات، كلشي كيدور 160 درجه. ما عليك اختي تحزمي وتمشي تاخديه، يهنيك من الجفاف، من العصير، من الحنيه، من الظهر. خديه بعينيك مغمضين. جيت نحيد هادو من الشميشات، تبارك الله راه من الصباح وما كيتشمشوا، بارك عليهم. وانا جالسة كنقول لكم الماء قليل لداخل، حيت طالقه زعما la machine الساعة، لقيت هي بعدا الماء ناقصها، لقيتها واقفة. اسماعيل اللي طلق ليا ال goutte à goutte على برا، داكشي علاش الماء كاين على برا ولداخل لا. شفتو ناري ناري هنايا هذاك السيد اللي كان البارح كيصاوب ليه الشجر، تقب ليه ال tuyau وما شافوش اسماعيل. شوف دابا هادي شحال داز، ناري تقب ليه جوج. ويلي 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 ويلي، كتبان لكم انا مع الشمس. ها هي شوها دابا الماء. شوفوا هادي شحال عامرة، هادو كاع ما وصلهم بزاف، يعني الجهد بقى غير في هادي. شوفوا هادي ها نتوما، عرفتي راه صعيبة تقبليك ال tuyau. يلاه عاودنا كنا جبنا واحد السيد تكرفس لينا على هادشي، يلاه عاودنا هاد التيوات. شوفوا دابا كارثة والله الا يلاه عاودناهم، l'installation ديالهم صعيبة. انا راه باقا كنسوس في الزيتون. ها نتوما اختي كيعيا داكشي. ها ويلي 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 الثانية. شوفوا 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 دابا هو راه حلهم الصباح ومشى. دابا هو حلهم الصباح وما ردش البال لهادشي، ما قالها لياش. دابا حتى كنسمع التشرشير، منين جيت لقيت الماء مطلوق. ناري كارثة صافي. ما عرفتش بانت ليا الثقبه كبيرة، زعما يدير فيها غير واحد لا ويلي يا ربي تسمح ليا من السيد، ما متقوبه والو. ويلي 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 طاير ليها غير هذاك الاخر اللي كيخرج الماء. بلاتي نردو لبلاصتو نشوف غير هذا حيت هاد الرجال اللي كيجيب الصراحة خدمتهم زوينة. شتو صافي ركبات. نمشي نشوف الاخرى واش طاير ليها ولا هذاك بان ليا tuyau يقدر متقوب الا ما خفت نكذب. بلاتي نشوف، ولكن فين هو ديالها؟ بلاتي لا حتى هادي محيد ليها. غنشوف هنا عنده في هاد الروينه، نشوف الا لقيت هاد البيت هادي دايرين فيها داكشي. بان ليا هي ويلي ويلي عرفتي هداك اللي كيجيبو ساوي عمية هي اللي درت انا دابا. هادو بانوا ليا صغيورين، هادو ديال نجرب هذا. هما كاينين هنايا كبار. هاهما شفتوا، خصني نجمع لي هادو حيت دابا سمع راه واخا يجي يلقاني دايرة شي حاجة مفيدة، لا كتبان ليه هذيك الخايبة خصو يركز عليها، هذيك الخايبة. نمشيو نركبو هادي ونشوفو على الله. وي صافي بيت ادم finito، ساليت منو، تهنيت. دابا فرشتو المخدات تا هما بدلت لهم الغطيان، الناموسيه بدلت ليها الغطيان ديالها. هاد المسيح اللي كتشوفوني كندير للشرجم راه درتو لبيت ادم. كناخذ هاد الشطابه حيت كنستعملها يوميا، كتكون مغبره، غسلتها ب eau de javel هي الاولى وخليتها في الشمس حتى نشفات، عاد باش هزيتها مسحت بها السقف هكا من الحشرات، ربما تكون شي رتيله. واخا دابا الحمد لله في هاد الوقيته ما كتكون في الدار لا رتيله لا غبرة لا والو، ماشي بحال الصيف، الحال سخون، كلشي كيكون محلول ما نقول لكمش. مسحت داك السقف، الحيوطات حتى هما واخا يبانو لك الصباغه نقية وشفتوني صبغتهم غير ديك المرة عاودت لهم الصباغه، يعني ولا بد شهر دابا، شهر دابا باش عاودت لهم يعني هكا واحد المسيحه الصباغه، لا البيت ادم ولا بيت البنات ولا هاد الطواله لقاع الدار. كنمسح هكا دوك السقوفه كيف قلت لكم، كنمسح الحيط من الغبرة ولا بد غتكون فيه غبيره. داك الجناب ديال البلينتا مسحت ليه الماريو ديالو، طويت ليه حويجاتو، عاودت ليهم الطويان، حيدت ليه ديال الصيف وجبت ليه هكا ديال الربيع. هاد الوقيته زعما ديال الخريف وديال شوية الحال بارد مع الصباح، كيكون عندنا شوية د البرد هنا قرب لينا دوك الجبال ديالو كيمدن، كيكون لينا شوية د البرد. يعني قاديت ليه كلشي صافي، finito، ساليت. عاد باش دزت هنا لبيتي، كيف شفتوا قبل راني نشرت ليه الزريبيات ديالو باش يتشمشوا حتى هما ونسوس ليهم الغبرة ديالهم، وبديت المسيح من على برا، ما مسحتش لداخل هو الاول. حدها مسحت الناموسيه ومسحت الكوافوزات ديالها وديك الطبيله، اما الحيط داك السقوفه، الحيط والشريجمات ما مسحتهمش، بديت من على برا هو الاول. علاش؟ على برا كيكون مغبر بزاف، باش تي لا طاحت شي غبرة ودخلات لداخل، يعني منين ندخل انا نمسح لداخل غادي نعاود نمسحها، ماشي حتى نمسح لداخل ونخرج نمسح على برا وديك الغبرة كلها تعاود تساس، ملي كتجي كتلقاي راسك راه كيما درتي حتى شي حاجه. وعرفتو تبارك الله هذا الحديد شحال جامع ديال الغبره، هذيك البلاصة اللي حاطه فيها دوك الغريسات اللي في داك ال pot كحل حتى هما. عاد لقيت واحد التقليت تما مخبيه ليا صغيرة راه هربات، كنت بغيت نقتلها. انا راه ما بقيتش كنخاف من هذا الشيء، صافي اختكم ولفات. انا ما يخرج ليا شي حنش كنقول غنضربو من هنا ويتلوى ليا من هنا، كنخاف، الله يحضر السلامة والله يحفظ. صافي هذه هو يعني الشقة اللي كندير انا اليوم، راكم عرفتوني يلا خملت التخميله الكبيرة شهر دابا، يعني اللي صبنت فيها الطلام، تصبنت فيها الزرابه كلهم ديال الدار، المانط، كلشي كلشي حيدتو عليا. صافي بقات ليا هكا مرة في الشهر كندير هذا ال ménage هكا اللي كيكون عميق كيف كنقولوا، والله يخلينا صحيحتنا ويعاوننا يا ربي. هانتوما شفتوا كيفاش كندير المسيح، كنمشي بالنظام باش هكا ما نترون ما حتى شي حاجة. ساليت بيت ادم finito، ساليت عليه صافي، عاد دزت للبيت ديالي. مسحت ليه حتى هي ديك الناموسيه وديك الغبرة ديالو. عاد دابا ان شاء الله منين نسالي هذا بيت النعاس غادي نحكو ان شاء الله. كيف شفتوا الغبرة راني دوزت على السقف هنا، راه كنوريكم هي لقطات باش ما يجيش الفيديو طويل اكثر من القياس. يعني راه دزت على داك السقف كله، دوك اللامبات هكا، دوك اللي دايرة نازلين هكا في الجناب على شكل فيوزات. الماريو حتى هو مسحته قديته، غير هو الحويجات ما عاودت ليهمش الطويان، حيت اصلا انا واسماعيل يعني ما كنرونهمش الصراحه. حتى ادم والله ما كيرون حوايجو، راه ماشي طويت ثاني من جديد، لا غير هزيت هادوك ديال الصيف اللي لتحت هكاك باقيين مطويين نقيين وطلعتهم لبلاصه الشتا ونزلت ديال الشتا، حيت انا ما كنديرش داك البلاكار الفوقاني، مخليه فيه غير ال manteau والزرابه اللي كنبقى نبدل بيهم هكا ديال البيوته. ولتحت راه كاينين تبارك الله الماريو ديالو، يعني جهة كتكون للشتا وجهه للصيف. هادشي اللي كندير انا صافي، يعني هكاك مطويين هزيتهم حطيتهم ورديت، يعني ما كانش تماره. اما الماريوات ديالنا حنا ما غاديش نقادهم دابا اليوم باش ما يدركنيش الوقت، باش هكا نمشي ميسرة، حيت دابا خصني نسالي من البيت ندوز لهاد قاع الدار. حتى هو راه حتى هو مسحت ليه السقف ديالو، مسحت ليه الحيوطه، عاد باش فزكت الشطابه وبديت كنحك بال thé de javel، يعني حتى كنمسح الغبرة كلها عاد باش كنبدا نحك بال thé de javel. اما بيت ادم راني غير جفيتو، حيت الناموسيه ديالو كيف شفتو يلاه خملت وثقيله، ما فيا اللي يجر ويعاود يحل ويعاود يقاد. قلت اللهم غير نجف وصافي. والصراحة فاش جفيت ما فيهش تحت الناموسيه بعدا لقيتها ما مغبراش، حيت هذاك الجفاف اللي وريتكم راه كيدخل كيبقى يدور كيف ما عجبك. صافي دابا تاني واحد السيقه بال thé de javel ان شاء الله، ومن بعد عاوتاني نهار اخر ندير بيت البنات، نهار اخر ندير غادي نقدر ندير بيت البنات والصالون في نهار واحد، والكوزينه نخلي ليها نهارها بوحدها، حيت ندير تاني واحد الغسيله للثلاجه، عرفتو نمسح غبيره ما كاين ما نحك فيها. صافي باقا ليا نقية الحمد لله، ونصبن هكا داك الطابيه ديالها وداك الشيء. وبيت البنات تقدر نصب ليهم هذيك الزريبيه ديالهم اللي كندير، حيت باقي ما خديت ليهمش الزربيه هذيك، غير ديبانيت بها، قالت لي ماما هاكي هذه قدي بها حتى وكنشري ليهم شي وحيده. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يعني كتشوفوا اختكم راه ضروري من thé de javel، ضروري من الرغيوه، ضروري هكا. والله العظيم انا فاش كنشم اختي ريحه thé de javel والله الا كنحس بالراحة. ماشي عزيزه عليا تماره، ولكن عزيز عليا النقا. انا نتوما كتشوفوا ماشي كنضرب شي تماره، انا كنظم وقيتي والله الا كنسالي بكري، اما كنتعطلش في الشقة ديالي. انا سبحان الله كان فيا الخفة في الشقة وفي نفس الوقت التاويل، زعما معروفة عليا هادي، ماشي كنبقى نضرب ونخطا كيف كنقولوا، كنضرب ونخطا ولا كنبقى نشتف ولا لا، داكشي بتاويل وبحقه وبكل شيء. كيف قلت لكم دابا صافي درت بيتي وبيت ادم، غادي نتكيس شوية على راسي وغادي نضربها بواحد الثقة للدار. نهار اخر ندير جوج بيوتا ولا ندير هذا وهي غادية. هاد العتبة هادي حتى هي عزيز عليا نضرب ليها واحد الحكة. كنشوف بعض الديور كيخرجوا داك الماء كتخلي مو تما كينشف بالشمس. راه قال لك النقا ديال المراة كيبان من باب الدار، الا لقيتي باب الدار نقي والطواليت نقية عرفي ديك المراة راه نقية تبارك الله. كتدخلي لشي دار واخا عندها الوليدات الصغار كتلقايها هكا كتشعل. علاش؟ النظام. وداكشي علاش علمتي وليداتك. ما نقول لكمش داكشي علاش طلعتيهم كيبقاو عليه، لا ولا بد واحد المرحلة كيتبدلوا فيها، ما كيتصنتوا ليكش، كيقصح الراس، كترجع باغا حتى هي كيجيها غير العيا، ولا هو الوليد حتى هو كيقول لك واش انا نبقى نعاونك انا بنت، خصوصا نلقى خواتاتو. ولكن داكشي بالعقل، مرة نميك، مرة نزير، مرة نغوت، مرة نخرج عينيا وهي غادية. ولكن الله يهديهم هما. شوفي الوليدات مع الهداية د الله، ديما الدعاء، الدعاء لوليداتك بالهداية، ربي غيهديهم لك واخا ما عرفتش يكون راسهم قاصح. والله يخلي لكل واحد وليداتو ويحفظهم ليه. والدراري الصغار علاش ما حلوا عينيهم في الدار راه غيمشيو عليه، لقاوك منظمة في شقاك، في لباسك، في تاويلك، راه غادي يتبعوك. هانتي دابا انا ساليت من البيوته عاد دزت للطواليط، ما غاديش نخوي الماء هنا وهنا وهنا. الطواليط راه واخا كنهز منها الماء، كنعمر السطل من الدوش وكنقضي به، ولكن ما كنخليش فيه قطرة د الماء. كنهز هذيك الرشاشه كنخشيها في السطل حتى كيعمر، كنسد، كنردها لبلاصتها، كنجر السطيل ديالي باش هكا ما عرفتيش الوقت. ولا ما قدرتيش الله يستر، ولا وقعت شي حاجة وما قدرتيش تكملي الشقة، كيكون شقاك منظم، ماشي مرون هنا ومرون هنا. وانا يدي بوحدي وخصني نطيب لوليداتي الماكلة وخصني نصيفطهم لمدرستهم، واللي كيراجع واخا انا كنشقى كنراجع معاه ودني معاهم وهي غادية. داكشي اللي كبروا عليه وليداتك وحلوا عليه عينيهم راه غيلقاوه. وهاد الشقة اللي قلت لكم اليوم درتو، قلت لكم راه شهر دابا باش خملت عاد بغيت ندير هاد الشيء، ماشي سحاب لكم الشهر راه ما كنت كندير والو، لا انا من السبت للسبت كنمشي للحمام في العشية. كيخرجوا وليداتي مع 6، كنهز وليداتي وكنمشيو للحمام ياك. يعني السبت ملي غنفيق انا مع الصباح اش كندير؟ كنحيد الطليمطات للناموسيه ديالي، الغطيان ديال الناموسيه، وكنحيد الغشيان ديال المخدات، كنديهم يتصبنوا، ونهز المخدات ديالي والمانطه ونحطهم في الشميشه ياك. الزريبيات كندوز ليهم غير l'aspirateur، ما كنخرجهمش يتشمشوا باش ما نكذب عليكم. وليداتي حتى هما ملي كيفيقوا، اللي غادي للمدرسة مع الصباح كنقول ليه انت حيد الغطيان، ولا اللي بقى معايا مثلا هذاك اللي غادي الصباح ما عندوش الوقت، اللي بقى معايا في الدار كنقول لهم انتم كل واحد يدور على دوك الناموسيات ديالكم وحيد ليهم دوك الغطيان وحيد الغشيه المخدات، حتى هو كيهز المخدات يديهم يشمشهم. كنهز المانطه ولا ال couvre اللي كنت دايرة ليهم كنديه يتشمش. الزريبيه ديالهم حتى هي ندوز لها l'aspirateur ونجمعها نحيدها صافي، وكتكون الدنيا عندي ها هي ناضيه. اش كيبقى ليا انا؟ غادي ندور نحك ب eau de javel. باش نقول لكم غادي ندور كل سبت كنمسح الغبرة على الدار كلها؟ لا. بانت لي شي طبيله قدام عيني، كوافوزات، الحاجة اللي باينة انني خصني نمسحها. ما باش نمسح الماريو، نمسح الحيط، نمسح الشرجم، ما كنديروش كل سيمانه باش نكون معكم واضحه. هذاك الشيء نقدر نديرو مرة في الشهر. مرة بانت ليا شي غبيره في شي بلاصة غادي نحيدها عليا من طبيعة الحال، ما غاديش نسين حتى يوصل الشهر ياك. صافي كنبدل تاني، كنسيق الدار، نحكها ب eau de javel، نسيقها. ايوا ارا ليك دابا نفرش دوك الناموسيات ونقاد دوك البيوتا ونسد لهم الشريجمات ونقعد اختي مع راسي نشم في هذيك ريحه النقا. ايوا ودابا انا سيقت ب eau de javel نهار السبت، الحد ما غندير والو، اثنين اصلا الحد ما غنكونش انا في الدار، اثنين كتصبح ليا نقية ما غندير والو. يلا داكشي اللي جبنا من الحمام غتنشريه، غتصبني الحويجات، تطويهم، ترديهم بلاصتهم. ثلاث غنضربها بواحد الجفيفه تاني ب Sanicroix، هذاك الجفاف اللي وريتكم في الاول الفيديو نفعني الله يرحم ليه الوالدين. غادي نضرب ليه الجفيفه، غادي نجلس الاربع ما ندير والو. الخميس بانت ليا شي قطيرات في الدار، شي حاجة توسخات، نقدر نضربها بجفيفه. او لا الجمعة كتلقاي راسك جفيتي جوج مرات في السيمانة ولا ثلاثه. هادشي اللي علمتي وليداتك النظام باش حتى هما يريحوك شوية ويحسوا بالمسؤوليه. درتي هذيك الحاجة ما نتبعهاش للطواليت، انا مخليه ليهم تما باش يعني حاشاك وسختي وبانت لك شي حاجة حكيها، ولا دخلتي من ورا شي واحد في خوتك ولقيتي شي حاجة ما تنوضيش الصداع وتغاوتي وتنوض، لا قضيها. وهادشي راه ما كيديروهش، راه هادشي اللي كنقول لكم راه الا داروه ليا مرة ولا جوج في العام، ولكن اليوم وغدا، اليوم وغدا، اليوم وغدا، والتذكير التذكير غادي يقدر يثبت ليهم في دماغهم. يقدر منين توصل واحد السن وترجع تفهم وتبقى فيها ماماها تقول ماما مريضه عيات نقضي ديك الحاجه، ندير ديك الحاجه. يعني هادشي اللي كنقول لكم، حنا غادي نبقاو نهضروا اليوم وغدا، اليوم وغدا. اشنو قال الله سبحانه وتعالى؟ قال لك ذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. يعني نبقى انا ديما نذكرهم، والله يهديهم لينا والله يخليهم لينا والله يطول لينا في عمرهم ان شاء الله يا ربي تنفرحوا بهم كاملين. النقا دخلي، مرحبا بك، تشمي ليا ريحه النقا. عندي عندي الله ريحه النقا يا اختي، ريحه النقا. عرفتي شناهي البيوتا كلهم؟ بيت النعاس راه باقي ما فرشتها، يلاه دابا بيت البنات ادم خلاص جفيتهم. ايوا هادشي حكيتو ب eau de javel. ها انت اختي، الله ريحه النقا، ريحه النقا، ريحه النقا ما شاء الله. عرفتو جليش كيبقى كيلمع. ريحه eau de javel راه ما تقولي لياش كتسيقي، كتجمعي الدار، كتمسحي الغبرة وما كتحسيش بهذيك الراحة في دارك. دابا شوفي شتي هاد التخميله الخفيفة اللي درت، هادي ماشي تخميله، هي تطريفه اللي درت. غادي نرتاح يعني غدا غادي نصبح مرتاحة، بعد غدا غنبقى غير نطيب لهم ونغسل المعينات صافي. يعني انا يلاه خملت. شهر دابا بالضبط باش خملت صافي. ونت دابا عاودت البيوتاير، طرفتهم، يعني مسحت الغبرة، مسحت الرتيله، كلشي، بدلت الفراشات ديال البيوتا. ايوا صافي، تاني الشهر اخر ان شاء الله ونعاودوا نفس الشكل، يعني ما فيهش تماره بزاف. ها انت يا اختي ريحه النقا تبارك الله ما شاء الله، الصالون باقي نقي، ما غاديش نطرفو. ايوا صافي اختي، انت دابا غادي ندوز باش نفرش البيت. صافي الطبيله هنا راه رديتها لبلاصتها، ها هي مع ديك بلاصة كي توخر فيها الماء، كنخاف اختي تخسر ليا هذاك التحت ديالها نحاس، كنخاف تخسر. صافي شوفوا تبارك الله الجو مشمش وغزال، والله الا الجو هاد الايامات الا زوين، هذا هو الجو اللي كيعجبني، غزال ما شاء الله. دابا اختي اش غادي نقول لك، انا غادي نمشي نفرش البيت ونوجد لوليداتي كاسكروط. شحال كيعجبني هاد اللقطة هادي، نسالي صد شراجم ندوز الخاميه. والله كتحسي بداك النقا بقى لداخل، ديك الريحة ديال النقا بقات لداخل، ما هرباتش للزنقه. ما عرفتش كلكم بحالي ولا غير انا حمقى. ها انتوما. ايوا سيري اخوتي، انا دابا عييت بغيت نمشي نرتاح واحد شويه، والله الا من الصباح وانا في الشقه، دابا راه 4:45. صافي عييت، انا فقت مع 7 الصباح اليوم. وبالنسبة للكاسكروط هنايا اللي درت لوليداتي، درت لهم شوية ديال البغرير، ما نقول لكم شحال كاع خوت بغرير وطيبته، لا كنت شارياه، شريته البارح وخليته عندي في الثلاجة ونفعني اليوم مع هاد العيا. والله الا كنت غادا غير نرتاح، وعرفتي ما غاديش نقدر نمشي نتكا ونخليهم، الا مشيت حتى تسرحت خصني بعدا واحد الساعة ولا ساعتين وانا غير مسرحه باش ظهري وعظامي وعروقي يرجعوا لبلاصتهم. قلت غندير لهم هذاك الكسكروط، سخنت لهم هذاك بغرير، عمرت لهم واحد البريريت ديال اتاي، ذوبت لهم الزبدة والعسل، قلت لهم يلاه بالصحة والراحه. نتوما ما بقى ليا نخليكم على خير.